السلام عليكم خاوتي. Différence كبيره. شو التفاح تاع الخارج كيفاش تعيش، شو التفاح تاع الجزائر كيفاش جاي. Différence كبيرة خويا العزيز. Eh ben نروح نعطيك la différence بين التفاح تاع الخارج والتفاح تاع الجزائر في هذا ال live. الله اكبر كبير والحمد لله كثير، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله. خويا العزيز، التفاح تاع الجزائر شوف كيفاش يجي. هذا يجي glacé شباب كذا منا. علاه؟ هيا تشوف خويا محفوظ، دقيقه، zoomer. شفتو بلي هاد التفاح شغل حاجة bio طبيعية 600%. شوف تفاح تاع importation. هاك تشوف خويا العزيز، هاك تشوف يديروا له مادة التلميع، مادة يتلمع يولي هكذا. يا تحيا الجزائر للصبح، الجزائر وحدها قارة ماشي دولة، الجزائر قارة. تحيا الجزائر للصبح، وكما قالوا هذاك يموت يخبش اللي ما يحبش الجزائر. السلام عليكم.